يعني انا عائلتي مثلا، عائلتي قاموا يحسبون حسابات غير حسابات، يعني اقتنعوا انه هذا الشخص اللي وياهم عايش ده يؤدي شخصية مجرم بشكل هذا. اذا اكو بداخله فد شيء، داخله جزء من هاي الشخصيه، يعني ممكن يكون مجرم هيجي، ممكن يعني. فانا ذاكرها اكثر من مرة، يعني باكثر من لقاء، انه دناوة بنتي قامت من اطباني تصعد فوق او تبتعد عني، ما تخلي، او تقول لامها انه ماما لا تخلين آلة حادة قدام بابا، وخر السكاكين وخر الطبر وخر. اذا هاي يعني إلى يعني صار تاثير قوي حتى على اقرب المقربين لك. اذا انت ماذا فعلت حتى تقنع اقرب الناس لك بجدية العمل اللي اديته؟ وهذا الشيء ما يتحقق لو لا ان هناك كمية كبيرة جدا من الصدق في الاداء. بصراحة أستاذ، أنت مو فقط عائلتك خوفتهم بابا طبر، أنت خوفت الناس كلها منك. أكو ناس من تشوفك رأسا ها بابا طبر. اي صح، ويا ما اجتني رسائل، يا ما اجتني رسائل شتم، سب، انه سببت لنا بحاله نفسية، سببت مثلا وحده ما قالت، يعني قالت بيني وبين ابني الرضيع ثواني بيني وبين الموت بسببك. والله لانه قالت بقيت هيجي وباللاوعي خنقته، والله العظيم زين هيك مخليته بالبطانيه وخانقته، قالت ثواني انه لقيت الولد يكاد ينتهي. الله لا يوفقك، الله يجي شفت حكي. قلت له ادري شو مسوي، انا رجال ممثل هاي الافلام اليومية، افلام الرعب وافلام جسمه بالعشرات. اي صحيح. زين.